القاعده ما ينفعش يعني خلاص. انا بس اتعلمنا بس ان انا ازاي استخدم الكلاس بتاعتي. طيب ايه الشغل الاصح شويه؟ ان انا اروح اعمل سايت او ويب سايت. الويب سايت ده بيقدر يتعامل مع الشير بوينت. تمام؟ يعني المفروض ان انا اروح اعمل سايت يقدر يتعامل مع ايه؟ مع الشير بوينت. طب السايت ده هعمله ازاي؟ هروح بس ان انا هقول له بس كليك يمين على اسم السوليوشن بتاعتي واقول له اد نيو ويب ايه؟ ويب سايت. تمام؟ طب ليه عملت ويب سايت ما عملتش اس بي ويب ابلكيشن عادي؟ عشان انا في الويب سايت اقدر اتحكم ان انا في الويب ابلكيشن بتاعي. في الويب ابلكيشن بتاعي. فايل سيستم معنى كده انا عايز احطه على ايه؟ على الهارد ديسك بتاعي. اتش بي وده اللي انا عايزه عشان اقدر اكونكت على اي اس واقدر اتعامل مع اي ويب ابلكيشن موجود على اي ايه؟ على اي اس بتاعي. تمام؟ فانا اختار ايه؟ اتش بي. فقال لك اتش بي انت عايز انهي يو ار ال هتحطه عندك؟ فتعال نجيب ديفولت اليو ار ال بتاع الكومبيوتيك بتاعنا، نعمل له كوبي كده نحطه عندنا. معنى كده هو السايت ده هيتعامل بس مع الويب ابلكيشن اللي اسمه كومبيوتيك؟ لا. ليه لا؟ تعال بس هعمل خطوه ثانيه حاجه اسمها لي اوتس. هعمل بس اندرسكور ده لي اوتس. اوكي ماشي. طب ايه الفولدر بتاع اللي اوتس ده؟ ها. طيب الفولدر بتاع اللي اوتس ده اي ويب ابلكيشن موجود عندي على الجهاز بتاعي او على السيرفر بتاعي بيروح ينهرت من الفولدر اللي اسمه كام؟ ها؟ في فولدر عندنا اسمه 15 و15 ده في اللي فولدر اللي اسمه لي اوتس ده. فانا لو رحت هنا في السي بروجرام فايل كومن فايلز مايكروسوفت شيرد ويب سيرفر اكستنشنز هتلاقي ايه؟ 15 هتلاقي جواه تمبلت وعندنا فولدر اسمه ايه؟ لي اوتس. تمام؟ في اي ويب ابلكيشن بيكريت بيروح ينهرت من كل الفولدرز الموجوده عندي في الفولدر رقم كام؟ 15. فمعنى كده لو انا كتبت له لي اوت معنى كده ان انا الويب سايت اللي انا كريته ده يقدر يتعامل مع اي ويب ابلكيشن موجود هوستنج اون اي اس. تعالوا برضو عشان بس ما تقولش انا بضحك عليكم نروح لايه؟ الاند مانجر ده الاي اس بتاعي. لو رحت للويب ابلكيشن كلها اللي موجوده هنا فسي دخلت جوه كومبيوتيك فهتلاقي فولدر اسمه ايه؟ اندرسكور ايه؟ لي اوتس. رحنا مثلا سي لمين ويب ده هتلاقي برضه فولدر ايه؟ لي اوتس. ايا كان بقى تفتح مثلا تعالى نفتح شماعه ده تلاقي فولدر اسمه ايه؟ لي اوتس. تمام؟ فهتلاقي دي كلها معظم الفولدرز شير بتوين كل ويب ابلكيشن عملناه. تمام؟ فمعنى كده لو انا قلت له بس انت كونكت على اليو ار ال ده اللي هو لي اوتس بمعنى كده ان انت بس ده ديفولت يو ار ال. انما انا اقدر اتعامل مع اي ويب ابلكيشن تاني؟ تقدر عادي تتعامل مع اي ويب ابلكيشن تاني. تمام؟ فاليو ار ال اللي اديته له ده عباره عن ديفولت يو ار ال. انما تقدر تتعامل مع حاجه ثانيه عندي الابيلتي ان اقدر اتعامل مع ويب ابلكيشن تاني لان اللي اوتس ده موجود في كل الويب ابلكيشنز دي انا بكريتها. تمام؟ طيب انا بس نيكست ستيب ان انا هعمل بس فولدر للسايت اللي انا عملته ده فاسميه سي سمارت سايت. تعال نقول له ايه؟ تعال اقول له اوكي. ادي بس كريت لي عادي السايتس عادي خالص بس السايت ده فاضي ان انا بس هبدا اقول له كليك يمين كده اد نيو ويب فورم بحيث ان اقدر اتعامل مع السايت بتاعي. هتسميه ايا كان سيبها زي ما هي ديفولت قول له ايه؟ اوكي. وتعالى نبتدي باخر حاجه احنا خلصناها في الكونسول ابلكيشن ان انا عايز ابدا اجيب الروت ويب بتاع السايت كولكشن بتاعي. فانا جينا حاطين هنا ليبل الليبل ده هسميه ال بي ال ويب. تمام؟ كل بس اثرت في الويب ده ايه؟ الروت ويب بتاعي. وتعالى جوه الفورم بتاعتي اتفقنا ان اللايبرري احنا هنستخدمها هو اليو
اتفقنا عشان اجيب الروت ويب هقول له SPSite، هاخد منها اوبجكت هنا اسمه سايت بيساوي نيو ايه SPSite، وادي له ايه URL هنا، اقول له اد، واقول له عايز اعرض في lblweb.text site.rootweb.title، وتعالى اقول له ايه، تعالى اقول له run. تعالى بس نخلي الويب سايت بتاعنا هو الستارت اب بروجكت بتاعي، وتعالى كده نستارت. ادي يا شباب الروت ويب بتاعي اللي هو عباره عن كومبيوتيك مين. ادي الروت ويب بتاعي اللي هو عباره عن كومبيوتيك مين. لو انا جيت اصلا في اي ويب ابلكيشن تاني، لو جاي مثلا داخلين في اي ويب ابلكيشن تاني، سي هنا مثلا في شير بوينت 80 ده، بلاش مين زيزو، وخدت اليو ار ال ده كده، قلت له عندي ده اخده كوبي كده، واروح تاني في السايت بتاعي اخد بس اليو ار ال ده اقول له ايه بيست، وتعالى نستارت تاني. دخل اليوزر نيم وباسورد، اقول له اوكي، فطلع لي الروت ويب اسمه ايه ورك فلو ديمو. تمام. طيب يا عم، هو انت كل ما تقعد عايز تجيب الروت ويب هتقعد كل شويه تكتب لي اليو ار ال هنا؟ لا، انا عايز اليو ار ال ده يكون دايناميك بيس اون اليو ار ال اللي موجود عندي فين في البراوزر بتاعي. طب انا اعملها ازاي؟ انت عشان تبدا تعمل اليو ار ال بتاعك ده دايناميك، فانت عندك كلاس ثانيه، اقول له SPSite كده، هاخد منها اوبجكت اسميها روت سايت مثلا، بتساوي عندك حاجه كلاس اسمها SPContext دوت current دوت ايه دوت سايت. تمام. ده من خلاله يقدر يجيب لي اليو ار ال اللي شغال عندي في البراوزر بتاعي، يقدر يجيب لي اليو ار ال بتاعي اللي شغال في البراوزر بتاعي، ومن خلاله اقدر عندي الابيلتي ان انا اقول له lblweb.text بتساوي site.rootweb.title. فانا بس عملت الاس بي كونتكست دي علشان اقدر ان انا اجيت دايناميك يو ار ال، ان انا مش كل شويه مانوال هديله الايه اليو ار ال بتاعي، لا ده انا عايز هو اوتوماتيك يبدا ايه يجيب لي اليو ار ال الموجوده عندي في الويب سايت او الويب براوزر بتاعي. طب ايه الكلاس الشهيره اللي بستخدمها؟ الكلاس اسمها اس بي كونتكست، جواها بروبرتي اسمها كارنت، فيجيب لي السايت، فيجيب لي اليو ار ال بتاعي، او عايز تقول له ايه دوت يو ار ال، فايه بريفير ان انا اقول له ايه يو ار ال، بس ده هيرجع لي سترينج، فتعالى نخليها ايه سايت، فيجيب لي اليو ار ال بتاع السايت اللي انا واقف عليه. فلو جيت حاليا عملت ران،
مثلا نغير اليو ار ال اللي فوق ده، وتعالى نختار سي جلوبال ده. الجلوبال ده مفيهوش اي حاجه. وخد ده كوبي كده، وجيت في اليو ار ال بتاعي هنا، وراح جاي قبل اللي اوت كده كتبت له اليو ار ال ده كده، وقلت له انتر جو. هو معلق على الورك فلو عندي. تعال نكومنت ده كده. نروت سايت. طيب يا شباب، بس الكونسيبت انا كنت بس عامل سايت، وانا كنت اصلا كاتبها في اللاين التاني نروت سايت، فعشان كده كان معلق على ورك فلو. فسيجي هنا جاب لي الكومبيوتيك مين. لو انا غيرت بس يو ار ال ده كده، قلت له كنترول في، فجاب لي ايه؟ ساين. تعالى بقى هات اي يو ار ال موجود عندك في الويب ابلكيشن بتاعك. هات ده كده، كوبي، تعال نحطه عندي في البراوزر، بس قبل السلاش بتاعت لي اوت قول له كنترول في. طيب هو الباسورد ده غلط. هنفتح البراوزر تاني. الدنيا وقفت ليه؟ طب يا شباب، next step ان انا دلوقتي عمال اجيب روت ويب. لا، انا عايز اديله اي يو ار ال عندي ويجيب لي ويب تايتل. يعني انا دلوقتي كل شويه بجيب ايه؟ الروت ويب. لا، انا عايز اديله يو ار ال ويجيب لي التايتل بتاع الويب بتاعي. طب انا هعمل ايه؟ كنت ممكن اجي برضه اقول له SPWeb، تمام، هسميه مثلا ويب بتساوي sbcontext.current.site. هتلاقي عندنا حاجه اسمها سي current
فيجيب لي اي الويب او اليو ار ال بتاع الويب اللي انا واقف عليه، وساعتها كنت اجي اقدر اقول له برده ايه ال بي ال ويب دوت تكست بتساوي الويب دوت ايه ويب دوت تايتل ايه، وحاليا الاثنين زي بعض. يقدر يجيب لي ايه اي ويب تايتل، وده اللي ممكن خلاص نبقى ايه نستخدمه. انا كل اللي انا بس كنت الاول بس بجيب ايه الروت ويب، لا روت ويب بقى مش روت ويب، انا عايز اجيب اي تايتل بتاع ويب موجود عندي. فانا بس انا عندي حاجه كلاس اسمها اس بي ويب، اتفقنا اس بي ويب هبدا اتعامل بيها مع الويب او السايتس موجود في سايت كوليكشن. فانا عندي اس بي كونتكست دوت دوت ايه دوت ويب، فيجيب لي اي تايتل بتاع اي ويب ايا كان روت بقى او سب سايت عادي. فلو كنا رنينا برده تاني كده فيجيب لي كومبو يتك برده مين. ريكومنديشن يا شباب، اي كلاس هعمل لها يوزنج اعمل لها ديسبوز. نفس الحكايه برضو جاب لي ايه كومبيوتيك مين. تاني شيء، اي كلاس هعمل لها يوزنج لازم اعمل، مش لازم كريكومنديشن، لازم اعمل ليها ديسبوز. يعني ايه ديسبوز؟ اي كلاس هعمل لها يوزنج او هعمل لها كرييت هعمل ليها ديسبوز. بمعنى ايه؟ هعمل لها فري اب من الميموري، هشيلها من الميموري، لان اصلا الميموري بتاعتي ايه مش ناقصه، وانت كل شويه مش هتكريت كلاس واحده، مش هكريت كلاس واحده، تمام؟ لا ده انا هكريت اكتر من كلاس، وانا اصلا اتفقنا ان الرام عندي مش ناقصه، يعني احنا الرام عندنا اصلا بالكح كده كده كده، فاحنا لازم اي كلاس هبدا استخدمها ان لازم اعمل لها ريموفنج عندي من الميموري. طب انا هعمل لها ريموفنج ازاي؟ عندي ثلاث طرق، اما انا استخدم الفانكشن بتاع الديسبوز، اما انا استخدم يوزنج، اما استخدم تراي كاتش فاينل او تراي فاينل. يبقى اول حاجه انا استخدمها في الديسبوز، اما انا اروح انادي على الفانكشن او الميثود بتاع ايه لسه تك. لا اي كلاس بتتكريت عندي بتكريت لها ريفرنس عندي في الميموري. اي كلاس بتتكريت عندك ايا كان بقى ستاتيك مش ستاتيك ليها ريفرنس في الميموري. لا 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 مالهاش اي علاقه خالص، مالهاش ده علاقه بالستاتيك او مش ستاتيك. ستاتيك بعملها شيرد عشان اقدر كل الناس او كل كلاسز يخزنوا في الاوبجكت ده، مالهاش علاقه ان هي بتخزن في الميموري برضه، بس بقى كل كلاس انت بتكريتها اي ريفرنس عندك بيتخزن عندك في الميموري. طيب تاني حاجه يا شباب ان انا استخدم يوزنج، وتالت حاجه ان انا استخدم تراي ايه تراي فاينل. فانا كنت لازم اجي ان انا اقول له ايه ويب، لو انا هستخدم الميثود لازم اجي اقول له ويب دوت ايه، او ان انا لو هستخدم يوزنج ان انا هقول له يوزنج واخد الكود بتاع اللي فوق ده SPWeb، اقول له SPContext دوت current دوت ويب، وجوه هنا اقول له LBL web دوت text بتساوي ويب هي 1 دوت تايتل. ودي اول حاجه. طب تالت حاجه وهي كان مين؟ كتراي كاتش فاينلي. كنت ممكن برضو اجي اعرف، بس هعرف الاس بي ويب بتاعتي اون بابليك، هقول له اس بي ويب هلو ويب مثلا 2، واجي هنا مثلا سي ابدا اقول له ويب 2 تساوي اس بي كونتكست دوت كارنت دوت ويب، وتحت هنا هعمل حاجه اسمها فاينلي، وفاينل ابدا اقول له ايه ويب دوت ايه ديسبوز او ويب 2 دوت ديسبوز، لان كده كده فاينلي بتتنفذ سواء كانت لتراي خلاص اشتغلت او مسكت عندي ايه مسكت عندي اي ايرور. اوكي تعالى نحطها ان بابليك فوق خالص كده،
يا شباب؟ فدي الثلاث طرق ان انا عشان ابدا اعمل ريموف للريفرنس عندي للكلاس بتاعتي في الميموري. فانا عندي الميثود حاجه اسمها ويب تو ديسبوز. انا عندي كلاس اما استخدم ان انا يوزنج، اما استخدم تراي اند كاتش، وفاينلي ان انا ابدا اقول ويب تو ديسبوز اللي احنا اتفقنا ان فاينلي بتتنفذ سواء كان في ايرور او ايه وزاوت ايرور. ايه هو يوزنج متوليه عمليه الديسبوز زي ما احنا كنا بناخد في الادو او في الانتيتي فريم ورك. كنت باجي استخدم انتيتي في الادو عامه، كنت باجي اعمل اوبن ما بعملش كلوز. هو كان بيتولى عمليه ايه؟ اليوزنج بتولى عمليه كلوز اند ديسبوز. يعني هي بس خلاص هي يوزنج تتولى العمليه دي في المكان بتاع فانا بريفير ان انا استخدم عامه ايه؟ يوزنج. انا ما بشيلش هم ان انا انادي على كلاس او اقفل الكونكشن او اعمل اي حاجه. طيب نيكست ستيب ان انا عايز اعرض تحت، عايز اعمل حاجه كده شكل تري وعايز اطلع كل الويب ابلكيشن عندي. عايز اطلع كل الويب ابلكيشن عندي، تمام؟ وتحت كل ويب ابلكيشن تحتيه كام سايت كوليكشن. تاني عايز اعمل حاجه تري كده شكل تري، وبعد ما اعملها في شكل تري ابدا اعمل ايه؟ طيب تعالى نعمل تري. فانا عندي اصلا كنترول اسمه ايه؟ تري فيو. فلو رحت عندي ان حاجه اسمها نافيجيشن هتلاقيني اصلا كنترول عندي اسمه تري فيو، تمام؟ هو بيرد الحاجه في شكل ايه؟ في شكل روت اند تشايلد، تمام؟ فتعال نغير برضو الفورمات كده، ان كان الفورمات موجود عندنا تعال نسيبه زي ما هو كده. تعال نقول له ايه؟ اوكي. وتعال نغير النيم بتاعه انكودنج او الاي دي بتاعه هنسميه مثلا سي 3. طيب تعال نغير مثال شويه، سيبنا بقى من الويب ابلكيشن والسايت كوليكشن. تعال انا عايز اعمل ايه؟ انا عايز اعرض السايت كوليكشن، تمام؟ والسايت كوليكشن ده تحتيه تعالى مثلا في الروت ويب بتاعه عايز اعرض تحت الروت ويب ده، عايز اعرض مثلا سي الليست اللي جوه الايه؟ الروت ويب. وتحت الليست دي عايز اعرض ايه؟ الايتمز. غير اللي احنا اتفقنا عليه. تعال ناخد حاجه جديده يعني، سيبنا بقى احنا عرفنا سات كوليكشن والحاجات دي. انا عايز اعرف سات كوليكشن تحتيه ايه الروت ويب اللي تحتيه، وتحت الروت ويب ده ايه الليست، وجوه ليست الايتمز ايه اللي موجوده. طيب واحده واحده. احنا اتفقنا ان الكلاس اللي انا ابدا اتعامل بيها مع سات كوليكشن اسمها ايه؟ اس بي ايه؟ سايت. طب عشان ابدا اتعامل مع اي ويب فانت عندي كلاس اسمها ايه؟ اسمها اس بي ويب عادي. طب عشان ابدا اتعامل مع الليست فانا عندي ايه؟ اس بي ليست. طب عشان ابدا اتعامل مع ايتم اس بي ليست. تمام؟ طيب فانا لو جيت كده قلت له طب انا ازاي هجيب السات كوليكشن بتاعي؟ فاتفقنا بقى ان انا دايما وابدا هستخدم يوزنج، اقول له اس بي سايت، اخد منها اوبجكت وليكن سايت كوليكشن بتساوي اس بي كونتكست خلاص دوت كارنت دوت ايه؟ سايت. تمام؟ وعايز احط الكارنت سايت ده في اول نود عندي فين؟ في الروت. يعني الروت دي هتبقى ايه؟ هي التايتل بتاع السايت كوليكشن بتاعي او اليو ار ال بتاع السايت كوليكشن بتاعي. فانا لو جيت كده عندي في التري عندي حاجه اسمها ايه؟ نودز دوت اد. طب اد دي بتاخد حاجه من نوع ايه؟ قال لك بتاخد حاجه من نوع تري نود. فانا كنت لازم اجي اعرف كده اوبجكت من نوع تري نود. هاخد من اوبجكت مثلا سي هقول له مثلا ده البيرنت نود بتساوي التري نود. قال لي باخد
جيت وقلت له البيرنت نود دي دوت، هتلاقي عندك حاجه اسمها ايه؟ child nodes دوت add. قال لك انا باخد منك حاجه برضه من نوع ايه؟ tree node. فانا لو جيت هنا قلت له سي SPWeb كده، اقول له مثلا ويب بتساوي السايت كوليكشن دوت عندي الروت ويب، تمام. انا عندي حاجه اسمها ويب تاني، فتعال نسميها مثلا روت ويب. واتفقنا ان النود دي بتاخد حاجه من نوع ايه؟ تري نود. فانا كنت برضه مضطر ان اجي اعرف حاجه من نوع تري نود، هسميها مثلا سي تشايلد نود تساوي نيو تشايلد نود، واجي اقول له عندي هنا روت ويب دوت ايه؟ دوت تايتل. واجي هنا اقول له خد مين؟ تشايلد نود. تمام كده. طب تعالى نشوف شكل الدنيا دلوقتي عامل ازاي. فلو جينا عملنا ستارت كده، ادي شباب اليو ار ال بتاعي اهو، ادي اليو ار ال بتاعي اهو، تمام. وتحتيه الروت ويب اللي هو ايه؟ كومبيتيك مين. طب انا عايز تحت كومبيتيك مين دي اعرض كل الليست اللي موجوده جوه فين؟ في كومبيتيك مين. فانا لو جيت هنا كده، طبعا هتلاقي الروت ويب ده فيها ليستس. فلو جيت، فانا عشان اطلع كل ليست، فاكيد انا لازم اعمل ايه؟ فور ايتش. هقول له بس روت ويب، هتلاقي عندك حاجه اسمها ايه؟ ليست، تمام. الليست دي من نوع ايه؟ اس بي ليست ايه؟ كوليكشن. فاكيد انا عندي ايه؟ اس بي ليست، هاخد من اوبجكت وليكن ليست، تمام. ليست كابيتال. طيب انا عايز اعرض تحت التشايلد نود شويه تشايلدز، فانا المفروض ان انا اجي اقول له تشايلد نود دوت تشايلد نودز دوت ايه؟ دوت ايه. بس بتاخد مني ايه؟ التري نود. فانا المفروض ان انا اجي برضه اخد السطر ده كوبي كده، تعال نسميه سي جراند نود مثلا، وتعال نقول له بقى هنا انت عايز تعرض مين؟ الليست، صح؟ اقول له ليست دوت ايه؟ دوت تايتل. وتعالى هنا اقول له ايه؟ خد مني ايه؟ الجراند نود. تعال نرن تاني كده. ادي يا شباب الليست موجود عندي ايه؟ ادي الليست موجود عندي تحت كومبيتيك مين. هتلاقي دي كل الليست اللي ايه؟ المكريتها تحت ايه؟ الكومبيتيك مين. طيب اخر حاجه انا عايز اعرض تحت كل ليست ايه الايتم اللي جوه كل ايه؟ كل ليست. عايز اعرض تحت كل الايتم تحت. سهل خالص. هاجي جوه هنا اقول له ايه؟ فور ايتش ثانيه لكل ايتم ان مين بقى؟ ليست دوت مين؟ دوت ايتمز. شطار يا ولاد، تمام. طيب ايتمز دي بتلاقيها من نوع ايه؟ اس بي ليست ايتم كوليكشن، تمام. فانا هقول له ايه هنا؟ اس بي ليست ايتم، تمام. وتعالى برضه هاخد السطر ده كده كوبي هنا كده، احطه هنا. تعالى نسميه مثلا سي جراند نود 2 مثلا، وايتم دوت ايه؟ دوت تايتل. وهنا بقى
ادي يا شباب هتلاقي تحت كل ليست، تحت كل ليست الايتمز بتاعتها. هتلاقي ادي، طب هتلاقي في بعض الحاجات ملهاش اصلا تايتل، يعني هتلاقي في بعض الحاجات مالهمش اصلا تايتل، فعشان كده مطلعها ايه؟ مطلعها فاضيه عندي. نفس الحكايه لاست لايبرري ستريمز جاليري، هتلاقي الانفورميشن ليست دي تحتيها ايه؟ ادي الحاجات بتاعتنا دي في دي الحاجات بتاعتي بتاعت السكيورتي بتاعتي. تمام. خلاص. طيب نيكست ستيب ان انا عايز كويس كودنج، ان انا ابدا كريت سايت كوليكشن اند سايت، وجوه السايت ليست، وجوه الليست ايتم. كويس كودنج. ما سمعتش حاجه. ها؟ هنستخدم نفس الكلاسز اللي احنا استخدمناها بيها. بس في لا، في بقى كونسيبت تاني مختلف. ما عنديش بقى نيو، ده انا عندي عندي، شفت الكوليكشنز كنا بنضيف حاجه جوه كوليكشن ازاي؟ عندي فانكشن اسمها اد. اي كوليكشن فيها فانكشن اد، فيها ريموف، فيها انسيرت اد، هتلاقي كل الحاجات دي هضيف فيها زي كده. يعني عشان اضيف سايت كوليكشن جوه ويب ابلكيشن، فانا عندي جوه الويب ابلكيشن عندي فانكشن اسمها اد عشان اجيب سايت كوليكشن.